السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم. اليوم ان شاء الله نشوفوا لامورتيسمون ديغريسيف. من بعد ما شفنا بارتي واحد وجوج وثلاثة تعرفنا على لامورتيسمون مزيان، عرفنا لامورتيسمون لينيير، درنا واحد ليكزيرسيس دابليكاسيون على لامورتيسمون لينيير، عرفنا كيفاش نحسبوا لو طو دامورتيسمون، عرفنا كيفاش نحسبوا لانويتي، كيفاش نحسبوا لي دوتاسيون، كيفاش نحسبوا لا في ان ا. اليوم ان شاء الله غادي نشوفوا واحد لا ميثود اخرى ديال لامورتيسمون، حيت كاين عندنا لامورتيسمون لينيير كما شفناها، وكان عاوتاني لامورتيسمون ديغريسيف. اليوم ان شاء الله في هذا الفيديو ديال البارتي 4 غادي نتعرفوا على لامورتيسمون ديغريسيف. نبداو على بركة الله. Ce système a été traduit par la première fois au Maroc par la loi de finances de 1994. يعني اول مره يجي هاد الموديل ديال لامورتيسمون ديغريسيف جا في 1994، يعني جا في لا لوا دو فينانس ولا قانون الماليه ديال 1994. Il est applicable sur les options irrécovables aux biens équipements acquis en compter du 1er janvier 1994. يعني امتى دارت لابليكاسيون ديالو، امتى دارت لابليكاسيون كيبدا كيطبق، يعني لابليكاسيون يبدا كيطبق على لي زونتربريز في المغرب ابتداء من 1 شهر 1 1994. بدا التطبيق ديال هاد لامورتيسمون ديغريسيف. Il est exclusion des immeubles et des véhicules de transport des personnes. يعني كيدار على كلشي وما كيدارش على هاد الحوايج يعني لي موبل اللي هما البنايات مثلا ولا لي تيران، هذاك البقعات ولا الاراضي، وكذلك لي فييكول دي ترونسبور يعني ترونسبور ديال لو بيرسونيل ديال لانتربريز. دابا شفنا من الناحيه القانونيه امتى جا لامورتيسمون ديغريسيف. دابا ندخلوا لا كونطابيليتي اللي كتهمنا اكثر. كيفاش كنحسبوا لامورتيسمون ديغريسيف، وشنو هو الفرق ما بين لامورتيسمون لينيير و لامورتيسمون ديغريسيف؟ بالنسبه لي كالكول الفرق ما بيناتهم، شوفوا كيفاش كتحسب لامورتيسمون ديغريسيف ونذكروا لامورتيسمون لينيير باش يبان لنا الفرق. بالنسبه لا كالكول ديال لامورتيسمون dégressif, la calcul de l'annuité d'amortissement s'effectue en appliquant le taux d'amortissement dégressif à la valeur nette d'amortissement, يعني la VNA, et de ce fait l'amortissement successif sont décroissance. يعني بالنسبه لانويتي قلنا لانويتي كيفاش كنحسبوا لانويتي بالنسبه لامورتيسمون لينيير. قلنا لانويتي هي هذاك لا فالور دوريجين، لا فالور دوريجين اور تاكس، لا فالور دوريجين اور تاكس كنضربوها في واحد لو طون دامورتيسمون اللي كيتسمى لو طو دامورتيسمون لينيير، لو طو دامورتيسمون لينيير. وكيفاش كنحسبوا هذاك لو طو دامورتيسمون لينيير؟ هو واحد مقسوم على العدد ديال لي زاني دامورتيسمون ولا لا دوغي دامورتيسمون، وكنضربوه في المية باش تعطينا واحد لو طون. يعني كناخذوا هذاك لو طون اللي هو واحد مقسوم على ان اللي هي لا دوغي دامورتيسمون فاصون كتعطينا واحد لو طو دامورتيسمون لينيير، كنضربوه في لا فالور دوريجين كتعطينا لانويتي ديال هذاك العام. بالنسبه لامورتيسمون ديغريسيف لا كندير لانويتي دامورتيسمون ديغريسيف، كنديروا لو طو دامورتيسمون ديغريسيف، يعني لو طو دامورتيسمون ديغريسيف نشوفوا كيفاش كنحسبوا لو طو دامورتيسمون ديغريسيف، وكنضربوه في لا فالور نيت، كنضربوه في لا فالور نيت دامورتيسمون، يعني ما كنضربوش في لا فالور دوريجين انما في لا فالور نيت دامورتيسمون. وبالنسبه ملي كنضربوه في لا فالور نيت دامورتيسمون هذيك لي زانويتي ديال لي زاني وانت غادي لواحد لثلاثة ربعة خمسة، هذيك القيمه ديال لانويتي غادي كتنقص، يعني عادي في واحد اللوغيتم اللي هو ديكروسونس. بالنسبه لانويتي في لامورتيسمون لينيير كتكون كونستانت بحال ديال العام الاول الثاني الثالث الرابع بحال. بالعكس ديال لامورتيسمون ديغريسيف القيمه ديال لي زانويتي كل ما كتدخل لاني لاخر كتكون قل، يعني غاديه وكتنقص. نشوفوا دابا لو طو دامورتيسمون ديغريسيف، حيت لو طو هنا نستعملوا لو طو دامورتيسمون ديغريسيف، وهنا نعرفوا اشنا هو لو طو دامورتيسمون ديغريسيف. كيفاش كنحسبوه؟ لو طو دامورتيسمون ديغريسيف اي اوبتوني اون مالتيبليي لو طو دامورتيسمون لينيير بار اون كونفيسيون، يعني كنجيبوا هذاك لو طو دامورتيسمون لينيير اللي حسبناه اللي كيساوي 1 على ان فاصون، و ان هي لا دوغي دامورتيسمون، كنضربوه في واحد الكونفيسيون اخر، يعني كنضربوه في واحد المعامل اخر. هذا المعامل اللي هو كيكون 1.5 سي لا دوغي دامورتيسمون كتكون 3 ولا 4 دي زاني، يعني اللي كيعني لا دو ان كتساوي 3 ولا كتساوي 4 كنضربو في لو طون ديال 1.5،
وكنضربو في جوج. سي لا دوغي دامورتيسمون هي 5 ولا 6. الا كانت عندي لا دوغي دامورتيسمون هي 5 ولا 6 كناخذ هذاك لو طو دامورتيسمون لينيير كنضربو في جوج باش يعطيني لو طو دامورتيسمون ديغريسيف. وكنضربو في 3 سي لا دوغي دامورتيسمون سوبيريور ا 6 زاني. يعني الا كاينه واحد لا دوغي دامورتيسمون كثر من 6 سنين، ماشي 6 سنين، كثر من 6 سنين، كتكون كنضربوه في 3. وإلا كانت 6 سنين كنضربوه في جوج. غنشوفو دي زيكزامبل باش تفهمو كثر. يعني بالنسبه للانويتي ديغريسيف، l'annuité dégressive هي لا في ان ا. لا في ان ا اللي هي لا فالور نيت دامورتيسمون كنضربوها في لو طو دامورتيسمون لينيير وكنضربوها في لا كونفيسيون. وهاد لا كونفيسيون كناخدوها على حسب ان. يعني الا كانت عندي ان اللي هي لا دوغي دامورتيسمون ما بين 3 ولا 4 كنضربوه في 1.5. كانت عندي لا دوغي دامورتيسمون 5 ولا 6 ديال لي زاني كنضربوه في جوج. كانت اكثر من 6 كنضربوه في 3. غندير واحد ليكزيرسيس دابليكاسيون باش تفهموا اكثر. نشوفوا هذا ليكزيرسيس. اون كاميون دو كو داشا اور تاكس. يعني شنو هاد الكاميون لو كو داشا ديالها اللي هو 200 الف درهم اكيزي تشرات نهار 1/1/2016 لو دوغي دامورتيسمون اي 5 ans. يعني عندنا واحد لي موبيليزاسيون ولا واحد لو كاميون شريناها القيمه ديالها 200 الف درهم، تشرات في الاول ديال العام 1/1/2016 وغادي دوز في الانتربريز واحد المده ديال 5 سنين. نحسبوا لو طو دامورتيسمون ديغريسيف. لو طو دامورتيسمون ديغريسيف كيساوي 1/5 فوا 100. الا قلت 1/5 فوا 100 هو لو طو دامورتيسمون لينيير. حيت كيفاش كنحسبوا لو طو دامورتيسمون لينيير 1/n فوا 100. ان كتساوي 5 يعني 1 مقسوم على 5 فوا 100. هاد لو طو دامورتيسمون لينيير كنضربوه في واحد الكونفيسيون باش نردوه يكون واحد لو طو دامورتيسمون ديغريسيف. وبالنسبه لهنا كنشوفوا شحال ديال لي زاني. عندي 5. بما اني عندي 5 الكونفيسيون اللي غنضربو فيه هو جوج. حيت الا قلت لي عندي 3 و4 هو 1.5. قلت لي عندي 5 و6 هو جوج. اكثر من 6 هو الكونفيسيون كيساوي 3. يعني عندنا 5 سنين يعني الكونفيسيون كيساوي جوج. يعني باش نحسب لو طو دامورتيسمون ديغريسيف هو 1 sur 5 fois 100 fois 2 اللي غتعطينا 40. بالنسبه للانويتي ديغريسيف كيفاش كنحسبوا لانويتي ديغريسيف؟ كنحسبوا لانويتي ديغريسيف هي لا في ان ا. وبالنسبه للعام الاول لا في ان ا هي لا فالور دوريجين. لا في ان ا هي لا فالور دوريجين بالنسبه للعام الاول. يعني غادي ناخذ لا في ان ا اللي هي 200 الف وغنضربوها في لو طون ديغريسيف اللي غتعطينا لانويتي ديال هذاك العام. دابا غنمشيو نشوفو طابلو. نشوفو الطابلو دامورتيسمون ديغريسيف باش نفهموا الفرق ما بين طابلو دامورتيسمون لينيير و الطابلو دامورتيسمون ديغريسيف. اللي باقي ما فهمش لامورتيسمون ديغريسيف كننصحو يشوف لي بارتي بثلاثه الاولين باش يفهم ويقدر يسويفي معنا مزيان. هنا كما قلنا كنحطوا الفوق لاني كنديروا لا باز دامورتيسمون وكنديروا لو طو لينيير وكنحطوا معاه لو طو ديغريسيف. بما في الاول كنا كنديروا لو طو لينيير كنحطوه هو مثلا الا كان 20% كيبقى 20%. غنفهموا دابا علاش كنديروا هاد القيم كيتغيروا ديال لو طو لينيير. وبالنسبه لو طو ديغريسيف كيبقى هو كما حسبناه 40%. يعني كنحسبوه كنحطوه هنا 40% وكنحطوا لانويتي ونديروا التوتال ولا الكومولي ديال لي زانويتي وكنحطوا هنا لا في ان ا. بالنسبه للطابلو دامورتيسمون لينيير غترجع ليه وتشوفوا مزيان باش تعرف كيفاش كيدار الطابلو دامورتيسمون لينيير وغترجع تشوف معنا طابلو دامورتيسمون ديغريسيف. حيت ضروري تفهم لامورتيسمون لينيير عاد تدوز لامورتيسمون ديغريسيف. هنا غنحطوا لي زاني. يعني كاين عندنا 50 يعني غنحطوا 2016 2017 2018 و19 و20. بالنسبه لا باز دامورتيسمون في لامورتيسمون لينيير كنحطوا لا باز لا فالور دوريجين كنحطوها في كلشي. لا فالور دوريجين كنحطوه في كلشي. هادشي بالنسبه لامورتيسمون لينيير. يعني لا فالور لا باز دامورتيسمون ما كتغيرش كتبقى هي 200 الف. هنا لا، لهنا لا باز دامورتيسمون كتغير. علاش لا باز دامورتيسمون كتغير؟ حيت قلنا بنحسبوا لانويتي. لانويتي هي لا في ان ا. لا في ان ا كنضربوها في لو طو دامورتيسمون ديغريسيف. وهنا خاص تبقى تكون عندنا لا في ان ا. بالنسبه للعام الاول لا في ان ا لا فالور نيت دامورتيسمون ولا لا فالور الحقيقيه ديال لانتربريز هي لا فالور دوريجين ديالها. هي لا فالور دوريجين ديالها. بالنسبه للعام الثاني كناخذوا لا في ان ا ديال العام اللي فات. يعني لا باز دامورتيسمون ديال 2016 هي لا في ان ا. عفوا لا باز دامورتيسمون ديال 2017 هي لا في ان ا ديال 2016.
و لا باز دامورتيسمون ديال 2018 هي لا في ان ا ديال 2017، و لا باز دامورتيسمون ديال 2019 هي لا في ان ا ديال 2018 وغادي. يعني لا باز دامورتيسمون ديال 2020 هي لا في ان ا ديال 2019. فهمنا هاد القضيه ديال لا باز دامورتيسمون. غنمشيو نشوفو لوطو. هنا كنحسب لوطو دامورتيسمون ديغريسيف. يعني انا لوطو دامورتيسمون ديغريسيف هو لوطو دامورتيسمون لينيير، وكنضربو في واحد الكونفيسيون على حساب ان. خاصكم تحفظوا هذاك الشيء ديال، يعني كاين عندي 3 سنين ولا 4 سنين، يعني 1.5، كاين عندي 5 سنين ولا 6 سنين جوج، كاين عندي اكثر من 6 سنين كتكون عندي لي كونفيسيون هو 3. ملي كنحسب لوطو دامورتيسمون ديغريسيف، ملي كنحسبو كنجي نحطو هنا كله، كنحطو هنا كله، كنمشي لوطو دامورتيسمون لينيير. كيفاش كنحسبو لوطو دامورتيسمون لينيير؟ كنشوف هنا شحال باقي ليا من عام. باقي ليا 5 سنين، يعني حيت لونتربريز، حيت هاد لي كاميون غدوز في لونتربريز 5 سنين، كنديرو هنا 1/5. حيت هاد 5، حيت باقي عندي غدوز لونتربريز، ليموبيليزاسيون غدوز في لونتربريز 5 سنين، يعني كندير 1/5 اللي هي 20%. كندوز العام الثاني، كنشوف شحال بقى ليها دوزو في لونتربريز. دوزات عام وباقي ليها 4 سنين، يعني 1/4 اللي غتعطينا 25%. العام الثالث شحال دوزات في لونتربريز؟ دوزات عامين. دوزات عامين شحال باقي ليها؟ باقي دوز 3 سنين اخرين، يعني 1/3 غتعطينا 33.3. بالنسبه للعام الرابع شحال دوزات في لونتربريز؟ 3 سنين، باقي لها دوز عامين اخرين في لونتربريز، يعني 1/2 اللي غتعطينا 50%. بالنسبه للعام الاول شحال دوزات 4 سنين، وشحال باقي لها؟ 1 عام، يعني 1/1 اللي هي 100%. دابا عرفنا كيفاش كنحطو لا باز دامورتيسمون، كيفاش كنحطو لوطو لينيير، كيفاش كنحطو لوطو ديغريسيف. بالنسبه لا باز هنا عاد ملي كنحسبو حتى كنلقاو لا في ان ا، عاد كنجيو نحطو لا باز دامورتيسمون، كنحسبو هنا. ملي كنلقاو هادي عاد نردو نحطوها هنا. ملي شفنا كيفاش كنحطو لوطو دامورتيسمون لينيير و لوطو دامورتيسمون ديغريسيف، كنجيو هنا كنشوفو الكبير فيهم، كنقارنوهم، كنشوف الكبير. شكون الكبير هنا؟ 40%. يعني غندير لا باز دامورتيسمون في 40% اللي غتعطيني لانويتي. وبالنسبه ملي كنحسب لانويتي اللي هي 40% فوا 200,000، كنحطها في لانويتي هنا. هنا كندير الكوميلي ديال لي زانويتي، يعني هذه هي اللي كاينه غتحط في التوتال ديال لي زانويتي. بالنسبه لا في ان ا كما قلنا، لا في ان ا هي لا باز دامورتيسمون ناقص التوتال ديال لي زانويتي، يعني التوتال ديال لي زانويتي، يعني 200,000 ناقص 80,000 غتعطينا 120,000. هاد 120,000 كنجيبوها كنحطوها في لا باز دامورتيسمون، كنحطوها في لا باز دامورتيسمون. كنجيو هنا عاوتاني كنشوف الكبير فيهم، باقي 40 هي الكبيره، يعني كندير 120,000 في 40 اللي غتعطينا 48,000 اللي غنحطها في لانويتي. وهنا كندير توتال، يعني غادي ندير لانويتي التوتال ديال لي زانويتي اللي فاتوا زائد لانويتي ديال هذاك العام باش تعطينا التوتال ديال 2017 اللي غنحطوه هنا. وعاوتاني كنحسبوا لا في ان ا. لا في ان ا هي لا في ان ا ديال لا في ان ا ديال 2017 هي لا باز دامورتيسمون. لا باز دامورتيسمون ديال 2017 ناقص توتال ديال لي زامورتيسمون. عفوا لا في ان ا هي لا باز دامورتيسمون ولا لا فالور دوريجين. لا فالور دوريجين كنقصوا منه التوتال ديال لي زانويتي، يعني لا فالور دوريجين ناقص توتال ديال لي زامورتيسمون غتعطينا لا في ان ا. وهاد لا في ان ا ديال 2017 هي اللي كتكون لا باز دامورتيسمون ديال 2018. لا باز دامورتيسمون ديال 2018. وكنشوف عاوتاني هنا شكون اللي كبير فيهم، 33.43. باقي 40 هي الكبيره. يعني عاوتاني باش نحسبوا لانويتي ديال 2017 ديال 2018 غنديرو 40 فوا 72,000. 40 فوا 72,000 باش يعطينا لامورتيسمون ديال ولا لانويتي ديال 2018. لانويتي ديال 2018 ملي كنحسبوا لانويتي ديال 2018 كنزيدو لها الكوميلي ديال لي زامورتيسمون ديال 2017 زائد لامورتيسمون ديال 2017 كنحطوها هنا. يعني هنا هذا زائد هذا غنحطوه هنا. كنحسبوا عاوتاني لا في ان ا اللي هي لا فالور دوريجين ديال العام الاول ناقص توتال ديال لي زانويتي اللي دازو. توتال ديال لي زانويتي اللي دازو اللي غتعطينا في لا في ان ا 43,200. هاد لا في ان ا ديال 2018 هي اللي كتكون لا باز دامورتيسمون ديال 2018. لا باز دامورتيسمون ديال 2018. كنجي عاوتاني هنا كنشوف شكون اللي كبير فيهم. عندي هنا لوطو لينيير هو اللي كبير 50%،
ولوطو ديغريسيف هو اللي صغير 40%. يعني انا ناخذ هنا لوطو لينيير، كناخذ فيهم الكبير فيهم كناخذ الكبير فيهم كناخذو. يعني ناخذ هنا 50%، يعني غنديرو هاد المونطو فوا 50% اللي غتعطينا 21600. 21600 غادي نديرو هنا الكوميل عاوتاني، يعني ديال 2018 زائد ديال 2019 داكشي اللي زاد غنحطو في الكوميلي، او نحسب عاوتاني لا في ان ا. غنحسب لا في ان ا بالنسبه لا في ان ا، غندير لا فالور باش دخلت لا موبيليزاسيون، لا فالور دوريجين ديال الهار الاول كنقصو منها توتال ديال لي زانويتي باش تعطينا لا في ان ا ديال 2019. بالنسبه لا في ان ا ديال 2019 هي اللي كتكون لا باز دامورتيسمون ديال 2020. لا باز دامورتيسمون ديال 2020 كنحط عاوتاني هنا الكبير فيهم، شكون اللي كبير؟ لو طو لينيير اللي هو 100%، وهذا صغر هو اللي صغر 40%، يعني كناخذ الكبير فيهم اللي هو 100%. كناخذ هذا لو طو ولا لا باز دامورتيسمون اللي هي 21600 كنضربها في 100%، لا تعطينا هي نيت 21600. وكندير هنا لو كومولي، يعني هذا زائد لامورتيسمون ديال 2020 لا تعطينا توتال ديال لي زانويتي، ولا غندير ليها لا فالور دوريجين ناقص توتال ديال زانويتي غتعطينا صفر، حيت قلنا ديما في الطابلو دامورتيسمون خاصك تلقى في الاخر صفر. وبالنسبه لا في ان ا كنحسبوها في هذه الطريقه، يعني لا فالور دوريجين ناقص توتال ديال زانويتي، لا فالور دوريجين ناقص توتال ديال زانويتي، ولا لا فالور دوريجين ناقص لانويتي. كنجي عاوتاني هنا لا فالور دوريجين ناقص هاد لانويتي، يعني هادي ناقص هادي، هادي ناقص هادي، هادي ناقص هادي، وهكذا وكتعطيك هاد لا في ان ا. ولا كدير كتبقى هادي فيكس وكتبقى تنقص توتال ديال لي زانويتي باش تعطيك لا في ان ا. غنكونو سالينا هاد البارتي ديال لامورتيسمون ديغريسيف. دابا شفنا لامورتيسمون لينيير وشفنا لامورتيسمون ديغريسيف. اللي عنده الباقي عنده شي مشكل ولا ما فهمش شي حاجه يتواصل معنا في الفيسبوك، في لاباج فيسبوك اللي هي حنا معاك، ولا يصيفط لنا ولا يحط كومونتير. ومرحبا بالجميع، نتلاقاو ان شاء الله في الفيديو الجاي باش نشوفوا كيفاش كنديروا لا كونطابيليزاسيون ديال لي زامورتيسمون. ما تنساوش ديروا ابوني لاشين، ديروا ابوني لاشين، وديروا لايك الفيديو وبارطاجيو مع اصحابكم باش كلشي يقدر يستافد. الله يعاونكم، بون كوراج.